كيك الشوكولاتة من الكيكات المميزة والمحببة لدى الأطفال والكبار كمان، مع صوص شوكولاتة سهل وسريع. بينا نشوف مكونات الكيك بتاعنا الجميل ده. دسم جدا وطعمه بجد هايل ورائع، مع كوباية شاي بقى الصبح كده بالليل، طعمه رائع جدا. معايا 3 كوبايات من الدقيق، تمام. معايا نص كوباية من الكاكاو الخام. معايا كمان معلقة من النسكافيه او القهوة سريعة الذوبان، بتدي تست حلو الحقيقة. معايا كمان كيس من البيكنج باودر، وكمان معايا شوية من الفانيليا. الفانيليا دي جميلة جدا، شوية يعني نقطة نقطتين منها كده بتشيل ريحة الزفرة تماما. ما تكتريش منها، لان لو كترتي من الفانيليا السايلة بتمرر الكيك، تمام كده. معايا كوباية من الزيت، ومعايا كمان 4 بيضات بدرجة حرارة الغرفة، ومعايا كمان كوبايتين من السكر. ممكن تقللي براحتك، ولكن السكر الكوبايتين مع المكونات دي بتبقى معتدلة جدا. بضرب الكلام ده كله مع بعض كمان، تمام كده. وكمان معايا بقى بعد ما ضربته 1.5 كوباية من المية المغلية، وبحطها مرة واحدة وبضرب. حضرتك ممكن تعمل المكونات دي كلها في الخلاط وتضيفيها للدقيق، وبعد كده تحط المية المغلية معاهم وتقلبي بمضرب عادي. دي جدو جمانة، تمام. معايا صينية كيك مقاس 22 او 24، اي صينية كيك معاكي. وبعملها رشة من الزيت، والافضل ان انت تبطنيها بكاكاو خام. انا ما بطنتهاش، ولكن الافضل انك تبطنيها. هقولك ليه لما بتخرج معانا، تمام. مش هكتفي بس بالمكونات دي، انا كمان لما هطلع الكيك هيكون معايا شوكليت شيبس. عايزاها طبعا دي جمانة عايزة الكيك بتاعي يبقى جوسي جدا وبالشوكولاتة وطري حلو قوي، بيبقى طري من جوه شوية كده، او اي شوكولاتة عندك عموما. مش عايزة كمان، ما عندكيش كمان ما تحطيش، ولكن بتديها تست عالي جدا وبتبقى طرية قوي من جوه. بنزل بالمكونات بتاعتنا او بالخليط بتاعنا، وبكون انا مسخنة فرن على درجة حرارة 200. الطريقة دي عشان السوائل والكيك والكاكاو بيبقى فيها كتير، هتقعد معايا من ساعة لساعة ونص. ما تستغربيش، وبقي جربيها. وبعد ساعة اختبري الكيك، لقيتي لسه في عجين سيبيه. بصوا بقى الشوكولاتة عاملة معايا ازاي. دي الشوكولات شيبس اللي احنا حطيناها، ولكن مع تبطينة الكاكاو ما كانتش هتعمل معايا كده. معايا شوكولاتة خام حطيتها مع 1/4 كوباية لبن، وبعمل الصوص ده كده سريع على النار، تمام كده. وبنزل بالصوص على الكيك، الشوكولاتة كده بيكون هو بارد شوية يعني مش سخن قوي، وبسيبها شوية. انا الحقيقة ما سبتهاش كتير مفيش ربع ساعة ونص ساعة بالكتير، وقطعتها. وده كده الكيك بتاعنا، طعمه رائع جدا، والشوكولاتة عامل ازاي من جوه. اتمنى تكون الحلقة نالت اعجاب حضراتكم. دمتم في رعاية الله وحفظه.